سلام البنات، وش راكم؟ لاباس؟ بخير؟ حوالكم لاباس؟ ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم لاباس. البنات، اليوم ان شاء الله راح نحضروا البراونيز. شوفوا كيفاه يجي معانا، يجي مشقق من فوقه ويجي واحد البنه فيه روعه روعه روعه. ينجح معاكم من اول تجربه، ينجح معاكم. دوكا نعقبوا للمقادير وتشوفوا كيفاه درناه. لهنا انا جبت 4 حبات تاع بيض، لا ونزيدو نديرو الزبدة و chocolat noir. ها هي زبدة و chocolat noir. الزبدة 130 غرام تاع زبدة و chocolat noir 220 تاع chocolat noir، تكون نوعية مليحه. نحطوهم على النار يذوبوا ومن بعد نخليهم يبردوا باش نديروه. لهنا انا خلطت 220 غرام، درت تاع سكر ابيض وسكر بني. الا عاد ماهوش متوفر عندك السكر البني، تقدري ديري غير سكر ابيض. كي يعود عندك البني والابيض، ديري 110 تاع بني، 110 ابيض. كي يعود ماهوش متوفرين عندك، ديري 220 غرام تاع سكر عادي. لهنا البنات انا هاني طلعتهم، هاهم طلعت البيض مع السكر. من بعد ذوبت هذيك الشيكولا هي والزبده. ها هي ذوبت الشيكولا والزبده، ها هي. دوكا نزيدو نخلطو بال batteur تاعنا، ها خلطو بهذه الطريقة. دوكا لهنا نكونو موجدين الفارينه، 80 غرام تاع فارينه و20 غرام تاع كاكاو، وعندنا 70 غرام تاع لوز مدشق. عندك لوز ولا جوز ولا كوكاو تحبي ديري ديري، باه يطلق لك البنه البراونيز تاوعك. هيا نخلطوهم بهذه الطريقه. دوكا نجيبو ال moule تاعنا، نديرو له ال papier cuisson، نفرشو له ال papier cuisson. هيا ونفرغو الخليط تاعنا بهذه. لهنا راني زدت درت لوز مدشق من الفوقه. ها هو راني محمية ال four، دوك كلهم يطيبوا. ها لهنا كي طاب معايا البراونيز تاعنا، شوفوا كيفاه جا مشقق، ها بهذه الطريقة. لهنا راني درت له chocolat à tartiner وزدت درت له كريمة ال pistache بهذه الطريقه. دوك نقسم معاكم الحبة وتشوفوها كيفاه جات معانا. جات بنينه بنينه بالبزاف، surtout اللي اول مرة يجرب البراونيز وما ينجحلوش. هذه الوصفة راهي ناجحة 100%. نتمنى ان شاء الله تجربوه، تعطيونا الراي تاعكم كيف جاكم، ديرونا les j'aime، ديرونا abonner القناه، وشهيه طيبه.